دعاء الجوشن يوم الاثنين دعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا ربي يا كاشف الكروب، يا مقلب القلوب، يا مفرج الهموم، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا ربي أسلو باسمك يا جليل يا جميل يا كفيل يا وكيل يا عزيز يا لطيف يا ملك يا ظهير يا منير، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا ربي يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا العفو والغفران، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا من هو رب كل شيء، يا من هو أمين كل شيء، يا صريخ المسترخين، يا أمان الخائفين، يا غوث المؤمنين، يا راحم المساكين، يا جار المستجيرين، يا ملجأ العاصين، يا مجيب دعوة المضطرين، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا رب يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم بكل شيء، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى يفنى كل شيء، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا ربي وأسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا معلن يا مهون يا مزين يا معظم يا مقدم يا مقسم، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا ربي يا من هو في ملكي غني، يا من هو في سلطاني قوي، يا من هو في جلالي عظيم، يا من هو بالعباد الرحيم، يا من هو بكل شيء عليم، يا من هو عمن أصاب حليم، يا من هو لكل من رجاه كريم، يا من هو في مقاديره حكيم، يا من هو في لطفه مبين، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا ربي يا من لا يرجى إلا فضله، يا من لا يخاف إلا عدله، يا من لا يسأل إلا عفوه، يا من لا يدوم إلا ملكه، يا من سلطانه فوق كل سلطان، يا من وسعت كل شيء رحمته، يا من أحاط بكل شيء علمه، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا ربي يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا وفي العهد، يا عالم السر، يا فارق الحب، يا رازق الأنام، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. أسألك يا الله بأقياد الأسماء عليك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وأعوذ بك من عقابك وبرضاك من سخطك، وبك منك جل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك. اللهم احرسنا بعينك وعونك، ولا تكلنا إلى كلاية غيرك، وهب لنا عافية، وهب لنا رزقا واسعا، واكفنا شرا تذفر أسفار الأعداء، إنك سميع الدعاء. اللهم تقبل دعانا، واختم لنا بخير أعمالنا، وعنا بالحلم، وربنا بالعلم، وكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية، واجعل ملك الموت لقبض أرواحنا، شفيقا رفيقا رؤوفا رحيما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولإخواننا في الدين، وبرحمتك يا أرحم الراحمين.